شوفوا اليوم صفحة 127 évaluation et remédiation santé et maladie la semaine 20 الوحدة الرابعة unité 4 grammaire activité d'évaluation أنشطة التقويم. شوفوا السؤال الأول je m'évalue. entoure le complément circonstanciel de lieu. قالك دير دائرة على ظرف مكان. Dans l'évier, on a déposé des fruits et des légumes pour les laver. في وسط داك البالوعة l'évier هو البالوعة ديك لافابو كنغسلو فيه الخضرة. On a déposé des fruits حطينا فواكه et des légumes وخضر pour les laver باش نغسلوهم. إذا فين هو لو كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو؟ فين هو داك ظرف مكان كيبين لنا المكان واللي نقدروا كما قرينا أنه نقدروا نديبلاسيوه لهنا ونقدروا نمحيوه كاع وما كتغيرش المعنى ديال الجمله ما كيتاثرش. اذا هو هذا دون ليفي وسط البالوعه. الجمله الثانيه ils se rendent tous les mois au salon de coiffure. كيمشي كل شهر للصالون ديال الحلاقه باش يحسن. اذا فينا هو ظرف مكان اللي كيعبر على لو ليو هو هذا au salon de coiffure صالون الحلاقة. الجملة الثالثة قال لك لا فارماسي سو تروف او كوان دو لا رو. الصيدلية توجد في القنت ديال الطريق. إذا او كوان دو لا رو هو لو كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو. ندوزو للسؤال الثاني قال لك كومبليت افيك ان سي سي تي ظرف زمان ولا ديال الكيفية ظرف ديال الكيفية. كومبليمون سيركونستانسيال دو طون كيعبر على الزمان ولا الكيفية. هنا قالك الجملة الأولى قالك لي زونفون الأولاد سو لاف لي مان كيغسلو يديهم شنو بغيتو ديرو بالتوقيت تقول مثلا ابخي شاك روبا بعد كل وجبة. بغيتي تقول لا مانيير تقول ريغولييرمون ولا كوريكتومون ولا سوانيوزمون. مثلا نديرو كوريكتومون. correctement. الجملة الثانية قالك لا مامون شونج لي درا اي لي زوريي. الأم تغير هذوك لي زور ديال الناموسيات اللي كينعسو فيهم ديال الأسرة اي لي زوريي ودوك الوسايد. شنو نقولو مثلا شاك جور لا بزاف نقولو اون فوا مثلا باغ سيمين مرة في السيمانة اون فوا باغ سيمين. واضح. ندوزو الجملة الثالثة قال لك il a pris ses médicaments خدا الأدوية ديالو. اش نقولو لا مانيير نهضرو على لا مانيير ريغولييرمون مثلا ريغولييرمون يعني بشكل منتظم ريغولييرمون. ندوزو السؤال الثالث. هنا قالك في اون سول فراز دير جملة واحدة اون utilisant باستعمال باسكو كوم كار. إما تستعمل باسكو ولا كوم ولا كار باش اكسبريمي لا كوز السبب. il se couvre هم يغطون رؤوسهم il se couvre la tête ils ont des frissons حيت كيقفطفوا من البرد عندهم القشعريرة ديال البرد. شنو نقولو il couvre il se couvre كوفغ علاش لا تيت كيغطيو ريوسهم الطواقي ولا بشي حاجة بالشابويات. كار حنا ردينا بجملة واحدة لقينا ils عندهم قشعريرة دي فريسون. الجملة بي قالك elle s'est rétablie il quitte la clinique. هو شفي هو يغادر المصحة. نقولو مثلا comme c'est comme
il s'est rétabli. Il quitte la clinique. Quitte ندوزو للجملة الأخيرة. قالك l'infirmière est satisfaite. الانفرمية زعما راضية ولا فرحانة. Tous les enfants ont été vaccinés. جميع الأطفال تلقحوا، يعني داك اللقاح اللي عندهم في السبيطار قد لجميع الأطفال. نقولوا l'infirmière est satisfaite. L'infirmière est satisfaite، يعني راضية فرحانة. تقول باسكو ولا كار، درنا كار غنديرو باسكو. نقولو tous les enfants ont été vaccinés. ندوزو للسؤال 4. هنا السؤال قالك compose des phrases، كون جملا en employant باستعمال un CCL un CCM و un CCT. هنا عاطينك 3 ديال الجمل نصاوبوهم، نديرهم بالترتيب. نديرو CCL في الاول، CCM الجمله الثانيه، CCT في الجمله الثالثه. CCL complément circonstanciel de lieu. شنو نقولوا مثلا شي جمله je cherche، أنا أبحث، je cherche les clés، المفاتيح، dans نديروها باللون المغاير باش تبان، dans l'armoire، في الخزانة. إذا هذا ظرف مكان. شوفوا الجملة الثانية de manière، مثلا je brosse mes dents، أغسل أسناني. نقولوا مثلا soigneusement، بعناية ولا بدقة. هذه كتعبر على لا مانيير، الكيفية اللي كنغسل بها السنان ديالي. مثلا هنا سي سي تي باش نعبروا عليه، نعاودوا نفس الجملة de temps je brosse mes dents مثلا après chaque repas، بعد كل وجبة. ندوزو للتمرين 5. تمرين 5 اش كيقول؟ كيك في اون سول فراز en exprimant la cause. دير جملة واحدة من هاد الجوج جمل، كاين جوج جمل، دير منهم جملة واحدة بالتعبير عن السببية. وهنا كذلك نشرحوا الجمل. ce médecin est respecté، هاد الطبيب محترم. de tout le monde، من جميع الناس. il traite bien ses maladies، يعامل مرضاه جيدا، يعامل المرضى جيدا. هنا tu trembles de fièvre، انت كترعد من الحمى. ce virus يعني هذا الفيروس est très dangereux، هو خطير جدا. اذا نكونوا من جمله واحده نقولوا ce médecin est respecté، هذا الطبيب محترم من الجميع لانه يعامل المرضى بشكل جيد. شنو نقولوا ce médecin est respecté de tout le monde parce qu'il traite bien ses patients et ses malades، comme vous voulez.
ندوزو للجملة الثانية، نسطرو على هذه باش تعرفوها. Tu trembles de fièvre, ce virus est très dangereux. Tu trembles de fièvre, car ce virus, خطير جدا, est très dangereux. هذه صفحة 127 كملناها. وهذا بالنسبة لوطو ايفالياسيون، راه بطبيعة الحال كما كتعرفوا كنديرو كلشي وي جاوبنا على الأسئلة كاملة. انتهى.